بسم الله الرحمن الرحيم. في مستهل عام الخير والبركه هذا العام الدراسي الجديد نبارك للجميع حلوله ونسال الله اجره والتوفيق فيه. ايها المعلمون ابناء قطر بين ايديكم فحافظوا على ان تزيدوهم معرفه زيدوهم محبه وانتماء ووفاء لهذا الوطن. ابناءنا الطلبه بناتنا الطالبات كونوا مع معلميكم كما تكونوا مع آبائكم وأمهاتكم تفلحوا إن شاء الله كل عام وأنتم بخير